عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم اليوم معايا في قناتي وقناتكم. غادي نبارطاجي معكم كيب كيك، واحد الكاطو كيجي على شكل هلال. فما تمشيو فين، خليكم مع الفيديو. فبالنسبه للمقادير ديال الكيب كيك، هنا عندي 230 غرام ديال لا فارين طحين. هنا عندي 3 البيضات. غادي نحتاج 100 مليلتر ديال الزيت لويل، 150 غرام ديال السكر مع ساشيه ديال لوفير شيميك، وغادي نحتاج 150 مليلتر ديال الحليب. وهنا عندي 3 ديال المعالق كبار ديال بودر كاكاو. صافي هنا غادي نبداو بالبيض مع السكر، غادي نطربوه مزيان، وغادي نديرو كذلك قبصه ديال الملحه، وغادي نديرو السكر، صافي هنا البنات غادي نطربو مزيان. صافي هنا كيف ما كتشوفوا معايا البنات، طربت البيض مع السكر حتى ضاع في الحجم ديالو. دابا غادي نبقى نزيد الحليب، وغادي نزيد دابا الزيت، صافي هنا البنات غادي نبقى نزيد دابا الطحين، غادي نخويه كله، وهنا غادي نغربل هاد الكاكاو اون بودر. ضروري البنات ما يعني تغربلوه باش ما يتحبب ليكمش. حتى الطحين انا راه غربلته. صافي هنا درت كلشي. غادي نزيد نغربل كذلك ساشيه ديال لوفير شيميك، الخميره الكيماويه، من الاحسن هكا باش ما يتحبب لكمش الطحين وداكشي. انا كنغربل كلشي. فوالا صافي دابا غادي نبقى نخلط هكا بشويه، نخلط بعدا هادشي. صافي هنا البنات ملي خلطت كلشي دابا غادي نعاود نزيد نطرب واحد شويه. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا كيجي، خاصو يجي على هذا الشكل. صافي انا هنا البنات شديت هادو على هذا الشكل، غادي نحط فيهم هاد القويرطات.
صافي انا هنا البنات شديت الخليط ديالي درتو هنايا. علاش؟ حيت باش هكا يمين خوي ما يتجلخليش بارطو. سينو الا ما عندكمش هذا تقدروا ديروا في هذيك لي دوي. صافي راه دابا غادي نديرهم في الفران. عمرتهم كلهم. بالنسبه للفران شعلت عليه من التحت ومن الفوق على 180 دوغري وغادي نخليه 20 مينوت 20 دقيقه. فوالا حبيباتي رجعت لكم من بعد ما طابوا ليا لي كيب كيك ديالي. دابا غادي نخليهم يبردوا، ضروري ما تخليهم يبردوا. عاد ان شاء الله غادي نعمرهم بهذا بلا كريم وكيندر بوينو. المهم انتم غتشوفوا معايا كيفاش غادي نقادهم كيفاش نيت غادي نزينهم وغتشوفوا الطريقه. خلاص بالنسبه للفران كما قلت لكم ما تفوتوش يعني الطياب اكثر من 20 مينوت. 20 مينوت حسبوها نيشان في 180 دوغري. فوالا البنات رجعت لكم. بالنسبه للتزيين ديال الكيب كيك ديالي غادي نحتاج سكر كلاصي. خلاص بالنسبه للسكر كلاصي كل واحد غادي يدير يعني كل واحد كيبغي. كاين اللي كيقلل من السكر، كاين اللي كيبغي يعني لا كريم تكون حلوه، فانا كنقلل من السكر. داكشي علاش ما غاديش نعطيكم واحد الكونتيتي نتوما راكم عارفين. غادي نحتاج جوج ديال الماسكاربون وغادي نحتاج جوج ديال كريم فلوريت اونتيير 30% ماتيير غراس. فضروري خاصهم يكونوا باردين. انا راح حشيتهم في الكونجيلاتور واحد 5 مينوت باش هكا يكونوا باردين باش لا كريم كتطلع مزيان. غادي نحتاج كيندر بوينو. بالنسبه انا هنا كيف ما كتشوفوا دايره كونتيتي اللي هي كبيره حيتاش غادي نمونطي واحد الكاطو. بالنسبه اللي بغى يدير غير كوب كيك غيحتاج جوست وحده ديال الماسكاربون وغادي يحتاج نص ديال لا كريم فلوريت. فانا اول حاجه غادي نبدا به هو لا كريم. غادي ندير لا كريم ديالي في لو بول. بيان سور البنات ضروري يعني الا بغيتو تطلع لكم كما قلت لكم لا كريم مزيان خاص حتى لو بول مع هاد لو في خاصهم يكونوا في الثلاجه. ديروهم في الكونجيلاتور واحد نص ساعه افون باش تجيكم لا كريم زوينه. صافي انا هنا البنات دابا غادي اول حاجه غادي نديرها غادي نطرب لا كريم شويه. غادي نطربها واحد شويه حتى كنشوفها بدات يعني ولات شويه ايباس. غادي ندير لها لا كريم سكر كلاصي عفوا وغادي ندير ليها ماسكاربون. صافي هنا البنات دابا غادي نشوفوا كي ولات. نورمالمون البنات خاصها تولي ايباس شويه. نوريكم شوفوا واش كتبان لكم هكا. دابا هنا راه ولات ايباس. دابا غادي ندير لها شويه سكر كلاصي. وغادي ندير ماسكاربون. فوالا دابا غادي ندير الثانيه. فوالا البنات هنايا دابا درت جوج ديال ماسكاربون. واحد الحاجه اللي نسيت ما وريتها لكمش غادي ندير واحد 3 ديال المعالق كبار ديال نوتيلا. الا بغيتي ديروا باغ اكزومبل كاكاو بودر ديروه. فانا غادي ندير نوتيلا. صافي هنا البنات دابا غادي نعاود نخلطوا هادشي. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا معايا لا كريم ديالي دابا وجدات. دابا غادي ناخذ هاد لو دوي على هاد الشكل. غادي نعمرها في هاد البلاستيك وغادي نقاد بهم لي كيب كيك ديالي.
هانتوما البنات شوفوا لا كولور كي كتجي ديال لا كريم، كتجي صراحه زوينه. انا ما كثرتش يعني السكر كلاصي بزاف حيت ديجا النوتيلا راكم عارفين شكلها ديجا حلو. صافي انا دابا هنا هاد الكميه اللي بقات لي دابا غادي نديرها في الثلاجه، مازال غادي نحتاجها ابري بور الكاطو. الوغ البنات بالنسبه للطريقه ديال التزيين ديال الكوب كيك ديالي، هنا هاد كيندر بوينو قسمتو على هاد الشكل هكايا صغيورين حيت هذا غادي ندخلو لداخل. فكنشد لا كريم ديالي بوغ لانستون درتلو غير هاد لو دوي على هاد الشكل. الوغ كنشد كندخل اون فوا كتدخلوا البنات كتعمروا لا كريم ديالكم. فوالا غادي نوريكم باش تشوفوا معايا. صافي انا هنايا راني عمرتها. كنشد الكيندر كندخلو غير بشويه البنات. صافي كتدخلوه مزيان. هنا ماشي مشكل واخا تبقى لكم هادشي باين من الفوق حيت مازالين غادي يعني نزينو هكايا من الفوق. وصافي كنمشي يعني على نفس الطريقه كندخلو غير بشويه كنعمرو كيب كيك ديالنا. فوالا غادي نمشي على هاد الطريقه. فوالا هنا البنات عمرتهم دابا كلهم. صافي كنشد الكيندر ديالي كيف ما قلت لكم كندخل صراحه البنات راه كيجيو فنين لا في الشكل لا في كل شيء. وسيرتو كيجيو مويلو هكايا من الداخل. صافي دابا غادي ندوزو يعني للتزيين دابا هكايا من الفوق. فالبنات قبل ما نزين هاد الكوب كيك غادي نوريكم هادو كيف ما كتشوفوا معايا. نقرب لكم مزيان باش تشوفوا مكتوبه فيهم عيد مبارك بالعربيه وعيد مبارك بلي ليتر فرونسي. انا هادو البنات غادي نزين بهم الكوب كيك ديالي هكايا من الفوق. راهم كيتلصقوا تقدروا يعني هكايا سوا هادو البنات باش زوينين تقدروا تلصقوهم في هكايا في كيسان. المهم داكشي كتزينوا فيهم داكشي اللي بغيتو زعما. و فريمون لو بري ديالهم سي با شير دي تو. هادو البنات انا كومونديتهم من ايباي سيت ايباي مي تقدروا تلقاوهم يعني في امازون او لا سي ديسكونت. دابا انا غادي نشد هاد لي كيردون. فانا هادو غادي نوجدهم دابا قبل ما نزين الكوب كيك ديالي باش مع لا كريم خاصها تدخل في الثلاجه. سي بور سا صافي كنشد على هاد الطريقه البنات كيف ما كتشوفوا كنشد الكيردون وكنمشي هكايا من التحت. البنات فريمون عرفتوا راه كيجيو فنين هانتوما بحال هاد الشكل عرفتوا مع ضربه الشمس. صافي كيجيو بحال هاد الشكل كيجيو زوينين وهكايا في العيد تزوقوا بهم الطبله ديالكم. صافي غادي نكمل على هاد الطريقه. دابا انا عندي 12 غادي ندير منهم 12. صافي البنات غادي نمشي على هاد الطريقه حتى نكملهم كلهم. فوالا البنات هانتوما قديتهم هنايا كلهم وهانتوما تبارك الله راهم كيشيطوا. صافي دابا غادي ندوزو للتزيين ديال لا كريم هكا من الفوق الكيب كيك ديالنا. فوالا البنات دابا غادي نشد لا كريم. صافي غادي نمشي لهاد الطريقه كيف ما كتشوفوا. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا معايا كيجيو على هاد الشكل. دابا غادي نهز هادو اللي قديت. صافي غادي نبقى يعني نثبتهم.
فوالا على هذا الشكل. صافي غادي نمشي البنات على هاد الطريقه كيف ما كتشوفوا كيجيو رائعين. فوالا هنا البنات شوفوا معايا فريمون كيجيو فنين. صافي دابا السالي بقاو لي الاخرين غادي ندير نمشي على هاد الطريقه صافي حتى كنساليهم. فبالنسبه للبنات الكاطو الثاني اللي غادي نوضح معكم هنا عندي دو جينواز كيف ما كتشوفوا عندي دو جينواز. هاد الكاطو غادي نقادو على شكل هلال كنشد بول هكا. سمحوا لي حيت ما قاديش معكم لا جينواز حيت الفيديو سينا غادي يجي طويل بزاف وكم كانت شويه الخدمه داكشي علاش. صافي دابا انا هنا غادي نقاد هاد البول ديالي باش هكا ينقطعو وجينا نوريكم باش يجينا على شكل هلال. فوالا البنات دابا غادي نحيد هاد الطبقه غادي نوريكم كي جا. كيف ما كتشوفوا كيجي هكايا على هاد الشكل. صافي دابا انا هاد الكاطو البنات غادي نديرو فريمون تري سامبل ما غاديش يكون زعما غادي ندير غير هكا نزوقو هكا بلا كريم وصافي. صافي هادي غادي نحيدها دابا وصافي. دابا غادي ندوزو للتسين ديال لا كريم. فوالا البنات بوغ لا جينواز هنايا عندي الماء والسكر وشويه ديال الفاني. كنسقي لا جينواز ديالي كنسقيوها مزيان. صافي انا هاد الكاطو يا البنات غادي نديرها فريمون سامبل ماشي شي زعما كومبليكي ولا شي حاجه. فوالا دابا غادي نهز لا كريم ديالي. فوالا البنات انا هزيت لا كريم ديالي نفس الكريم اللي درت. صافي دابا غادي نبقى نجي هكايا نزوق. الوغ فوالا هنا البنات شنو غادي ندير غادي نهز كيندر بوينو وغادي نديرو هكايا من الفوق. صافي هنا البنات كما قلت لكم كيندر كوينو غادي نشدوه غنقسموه هكايا وندير هكايا من التحت هكايا في الوسط كيعطي المذاق حتى هو. صافي هنا درت ان بو بارتو البنات. صافي دابا غادي نشد لا جينواز ديالي وغادي نحطها هكايا من الفوق على هذا الشكل غير بشويه. نحاول نقادوها البنات مزيان. صافي كيف ما كتشوفوا انا هنملينا البنات راه غتبقى هكا يعني ما غاديش نغطيها بلا كريم. عطيها الديكور زوين كيف ما كتشوفوا. صافي غادي ندير دابا نفس الشيء من الفوق. صافي هنا البنات انا غادي نسقي عاوتاني هنايا من الفوق. حاولوا يعني ما تبركوش.
فوالا. ودابا غادي نشد لا كريم ديالي. صافي وغادي نزوق نفس الشيء. فوالا هنا البنات غنكون ساليتها، كشوفوك معايا كتجي على هذا الشكل. صافي غادي دابا نزوقها دابا من الفوق هكايا كذلك بكيندر بوينو. غادي نحطها هكايا من الفوق. فوالا هنا البنات غادي نشد الكيندر بوينو هكايا، ما غاديش يعني نقسمو، غادي نحطو على هذا الشكل. نشد صافي غادي نشد عاوتاني هذه الاخرى وغادي نحطها هكايا من الفوق على هذا الشكل البنات. غادي نوريكم كيفاش كيجي هكايا من الفوق الشكل ديالها. نتوما النتيجه هكا البنات كتجي غزاله من الفوق. زدت 3 هي هذيك عيد مبارك. بون ما تديوش على الروينه اللي كاينه ريات، راكم عارفين في الكوزينه ضروري ما كتكون الروينه. صافي هكايا من التحت كيف ما قلت لكم انا ما بغيتش ندير لها لا كريم هنايا ندوز عليها. بغيت نبدل شويه وميم طون كتجي زوينه هكايا كتجي زوينه فريمون. البنات جات رائعه، نتمنى ان شاء الله تجربوها. وهكايا صباح العيد تحطوها لوليداتكم وليكم وضيوفكم. علاش لا الواحد يعني نهار العيد يفرح فيه ويفرح وليداتو. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالها. هادشي اللي وجدت معكم نهار قبل العيد البنات. صافي دابا غادي ندخلها للثلاجه تبرد. فوالا البنات، نتمنى الفيديو ديال هذا النهار يكون عجبكم وتكونوا خديتوا هكايا فكره بور العيد. فتنقول لكم تهلاو في راسكم ونتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله.